بصره نفرين بصره. وين رايحين عيني؟ وين طالعين هيك قبل؟ بصره بصره. خلينا غراضنا وراح نروح الغير منطقة وغير مكان. سيارة تاخذنا لغير مكان طبعا، والنعم من اهل البصرة ما قصروا. ما جا حد ببالك حسن؟ لا. ابد. ولا ابوي ما. نزلت لي كامل حسن. حسن، اكو ذولا شباب، انت تعرف الوضع، اكو شباب. هاي الجماهير حاليا. بس وين البوابة هي علاء؟ قدام قدام بعض انتم. هاي جو الملعب، الناس جاي تتوافق حاليا. وين كراج حويدر؟ حسن، هو هذا كراج حويدر؟ وين كراج حويدر؟ اللي يطب الكراج حويدر ها ما يطلع صاحي.